رحمة لوالديك، بلكي القصيدة اللي تحكي بيها على الانتخابات. يا بعد الانتخابات مو بعد ما جاي. يلا ما يخالف، الله يوفقك. رد نفس الفيلم، رد نفس الفيلم وانعادت الحالة، كل من حط قطعته وكتب مواله. من تقرا القطع مكتوبة كلها بخير، لكن بالحقيقة اكثرهم احثاله. صحيح. ليش انتم اللي قبلكم ياهو شال الضيم عن هذا الشعب لو يسال شماله. صدق. المطي نفس المطي والرشمه USA. المطي نفس المطي والرشمه USA، بس الحقيقة تغير جلاله. لا يلدغ المؤمن، هيك قال الله، بس بلسان طه رتب الحالة. احسنت. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين، قال لنا النبي وناخذها حسباله. وكم مرة اللي دغنت ماله باسم الدين، ورد عبود نفسه يجرجر ذياله. الله اكبر. تريد اكتب نعم. وكم مرة اللي دغنت ماله باسم الدين، ورد عبود نفسه يجرجر ذياله. تريد اكتب نعم واصبح شريك وياك، انت تبوك تلغف وانا لي وشاله. احسنت. اعد الله يوفقك. تريد اكتب نعم واصبح شريك وياك، انت تبوك تلغف وانا لي وشاله. انت تصير عايش باحسن الاحوال، وانا ظهري انحنى واشتغل عماله. تريد اكتب نعم عن حصتي بالبترول، حتى بقاط تكشخ والبس سماله. صحيح والله. تريد اكتب نعم عن حصتي بالبترول، حتى بقاط تكشخ والبس سماله. تريد اكتب نعم حتى الثقاله تزيد. الله الله. تريد اكتب نعم حتى الثقاله تزيد والايتام تكسر رايد جماله. تريد اكتب لاجل تتغذى انت بريد وكمية اجدي وخبزتي الخالة. تريد اكتب لاجل لوقيه تهتف لك علي وياك كلها تصيح حياله. راح اكتب نعم، راح اكتب نعم، بس نعم للتغيير، مثل ما غير البوتين بالكاله. راح اكتب نعم، بس نعم للتغيير، مثل ما غير البوتين بالكاله. راح اكتب نعم وارسمها خط كوفي وهندسها انا بمقواري والفاله. راح واعيد ثورة العشرين بالعباس. راح اكتب نعم وارسمها خط كوفي وهندسها انا بمقواري والفاله. واعيد ثورة العشرين بالعباس، والتاريخ بيكم يترس سلاله. راح اكتب نعم ما انتخب للدوم. راح اكتب نعم ما انتخب للدوم، شلون ارجى النظافة وانثر زبالة. راح اكتب نعم بس للشعب والله. راح اكتب نعم بس للشعب والله، واكتبها فقط للي ينقذ الحالة، واكتبها فقط للي ينقذ الحالة. صح لسانك، صح لسانك، احسنت.